نجحنا. أحسنت. لكننا فقدنا 60% من قوتنا. لولا سوء الخطة التي وضعتها لما كان هذا قد حدث. لن أسامح نفسي أبدا. نجحت القاعدة في تكوين سفينتين من سفن البركان الثلاث، وبقيت السفينة الرئيسية التي يقودها روجر. لكن مع فقدان 60% من قوات أسطول روجر لم يعد بإمكانهم أن يشنوا هجوما مباشرا على قوات روجر. هزيم الرعد. هزيم